برد، ريموت برد. شفا قومي تأخرتي. okay okay. برد يما، كتير برد اليوم، ما بدي اقوم من تحت الحرام. يما الجو كتير بارد اليوم. ليان يلا قومي. يا الله، هلا لازم اقوم. يما برد برد، مو طبيعي صح، قلبي متفقع. لا خليها صوبي، لا عندي، لا عندي. يما برد برد. ليان خلي الدفاية قريبة مني. لا مني. خليها بالنص بيناتنا. لا. اوف منك. اوف كلكم في لندن، ترى ما في برد، شو هالدلع؟ سوسو روحي البسي جاكيت قبل ما تمرضين. هيه. انا ما احس بالبرودة. يا ربي ما اريد اسبح، الدنيا برد. شامبو. اوه نجحت الخطة، اهم شيء ما اسبح. بمثل اني سبحت. الحين ابين سبحت. يلا ليان فوتي وتحممي، okay؟ ماما بس اليوم برد كتير، ما بدي فوت اتحمم. لا ما بصير تضلك بلا حمام، يلا بنتي فوتي وتحممي اوام. okay. يما برد، ما بدي اتحمم. اجتني فكرة، احسن شيء انه اترك هذا الدوش مفتوح مثل كأنه انا عم اتحمم. ليان عم تتحممي؟ ايه ماما عم اتحمم. شطورة بنتي. انا حاط موي على وشي، صار مثل كأنه انا عن جد تحممت. وهيك صرت جاهزة، خليني اطلع. جاكيت فرو وبوت رح يطلع احلى style. الله جاكيت يجنن، القبعة. جاكيت واحد ما يكفي. اخر واحد. يما خليني البس هالجاكيت السميك. واخيرا لبست الجاكيت، كتير بدفي، بس يا الله ما بكفي هيك، شو لسه بدي البس؟ خليني البس طاقية. برد يا الله، ما بكفي ما بكفي هيك، شو بدي البس كمان؟ خليني البس الكفوف. خلاص خليني اطلع. يما كتير برد، خلاص بطلت روح. هذه الشوربة تدفي عيالي في البرد. ماما الشوربة لذيذة. الحمد لله شبعنا. ماما شو طبخت لنا اليوم؟ جيت بنتي، طبخت لكم شوربة عدس. ماما كل يوم يعني بدنا ناكل شوربة عدس شوربة عدس؟ يا بنتي كتير بتدفي بهالبرد. okay okay اعطيني اعطيني. صحة وعافية. على قلبك ماما. لازم تلبسوا جوارب في الشتاء، الأرض باردة لازم تلبسون. يلا البسوا. أنا ما أحب ألبس جوارب. إذا ما لبستي عظامك بتعورش، بعدين بتقولي يا ليتني سمعت كلام ماما. okay. ليان بنتي. نعم ماما. خدي البسي جراباتك يلا. ماما ما بحب البس. جرابات بالشتاء. لا يا بنتي، إذا ما لبستي جرابات رح تمرضي. okay. ماما لبستهم. وهيك يا guys بنكون ورجيناكم انواع الناس بالشتاء. اكتبولنا بالتعليقات انتو من اي نوع. كانت معكم ليان الشعار. اذا حبيتوني لا تنسوا تعملي like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم كل جديد، ولا تنسوا كمان تشتركوا بقناتي الثانية اللي حطلكم الرابط بالتعليقات. وانا من سوريا وعمري 6 سنين، وانتو كمان اكتبوا لنا بالتعليقات شو اسمكم وقديش عمركم، من اي بلد انتو. بحبكم كتير يا احلى متابعين بالدنيا كلها. مين زت الورا علي؟ الله لا، مو نحن مو نحن. سوسو والله قلت لك لا ترمي. اوف منكم بنات مزعجات. ايش؟ انا قلت لك سوسو لا ترمي. انا بفرجيكم عقاب لكم، رح ساوي لكم امتحان مفاجئ. امتحان مفاجئ؟ صفا تعالي لهون. شو اسوي يا الله؟ قلت لك تعالي. okay okay. شفا انت قدها. يلا صفا اكتبي apple. الله خلص صح؟ انا قلت لك اكتبي apple مو ترسمي. الله كله نفس الشيء. نحن بحصة انجليزي مو بحصة رسم. oops. الله الحين بكتب B L E. صح صح. الله خلص. غلط. لكن انت ما عم تدرسي بالحصة، انت بس قاعدة عم تطبلي. رسمتي شفا، يلا روحي من وشي. شفا ليش غلطتي؟ شو اسوي ما عرفت. يلا غزال صار دورك. غزل بتنجحين. يلا غزال اكتبي face. سهل. غزال غزال. قربت قربت اخلص. شو هذا؟ انا قلت لك اكتبي face مو ترسمي. الله كله نفس الشيء. جننتوني، كل يوم انا عم درسكم وما عم تفهموا. يلا امسكي اكتبي heart. راح اساعدش غزل. شفا ممنوع تغششيها. الله انا بس اشجعها. غزال غزل. خلصنا. ها؟ شو هذا غزل عم تستهبلي؟ الله هذا قلب عشان نحن نحبه. صح الله نحن وايد نحبش. خلص بقى ما بدي اياكي تكتبي شي، روحي عيدي مكانك راسبة كالعادة. انا غششت صح بس اول ما ادري شو فيها. صح. لانكم ما بتدرسوا بالحصة بس بتشاغبوا، طبيعي انكم راسبين. يلا سوسو صار دورك. okay. يلا سوسو اكتبي cat. okay. خلص. احسنتي سوسو، صفقوا لها. شوفوا سوسو كتبت صح وانتم ما بتعرفوا تكتبوا. الله نحن نعرف نكتب بس يوم نطلع على السبورة نستحي. صح صح أبلة، نحن فنانين في الكتابة. ايه ايه صدقتكم. لازم تكونوا شاطرين مثل سوسو وتركزوا بالحصة. أنا كل يوم عم درسكم وفهمكم وانتوا آخر شي مالكم فهمانين شي. انتوا بس بدكم تلعبوا وما بدكم تدرسوا. مستقبلكم رح يضيع لأنكم فاشلين. سوسو حبيبتي خدي هي هدية لإلك لأنك بتركزي بالحصة. يلا صفا وغزال تعالوا. okay معلمة. صفا حبيبتي يلا اكتبي school. okay. برافو. بتمناكم دايما تكونوا شطورين. الله نحن تغيرنا، اليوم رح نسمع كلامك ونركز في الحصة. هي ما رح نشاغب ولا نطبل، احنا عارفين ما رح نعيدها. سامحتكم. كل يوم لازم تدرسوا وتركزوا بالحصة. بناتي جبت لكم هدايا لانكم شطار. شكرا. كتي جزا.